انه ما حدا حس عليك. صباح الخير. Let's go. على فكرة انت مأخرني، انا جاهزة. ماشي. بس حسلم عليكم. يلا اسمعي صوت الباب. ها. صباح الخير. لازم اعمل حالي ما عم سمعتي؟ عندي شغل، عندي اشغال. سمعتي؟ عندي اشغال. يلا مرة let's go. صباح الخير، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم رايحين نطلع، اليوم عزمني جوزي لحتى نطلع ناكل فطور. شيري يلا let's go. لازم اروح. يلا شيري شيري شيري. طالعين نفطر وبعدين عندنا مشوار. كثير عملت. Okay، ما عرفت اصبح عليكم مثل عالم وناس. Hi بنات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا تمام، وان شاء الله لما تتجوزوا يصير عندكم بيت هيك تاخذوا حسين بس راحتكم بالتجهيز وما يكون في شو حدا قصدك؟ فوق راسكم. شو قصدك؟ وهيك يعني تاخذوا وقتكم وتنبسطوا يعني هيك. ايه يعني بالطلعة. اذا بتريدوا يا جماعة يعني ازواج بالمستقبل بدكم تعطوا البنات لا يقل عن 3 ساعات ونص لو والله عم سمحتوا. أمزح. 3 ساعات ونص minimum ليحضروا حالهم بقى. صح. Minimum. والله عم امزح. المهم نحن داخلين بشهر 8 بكمية حماس. اي والله. كمية حماس مو طبيعية. فأول ما فقنا قررنا هيك نطلع نفطر برا، وفي مشوار ما بعرف لوين. في مشوار. ما بعرف أنا وحظي. هو مشوار، لكن مشوار هو صراحة أكثر لإلي ما هو لإلي. حسيت. يعني بعض الناس يمكن تعرف، حكينا قبل بمرة، أنا عندي هواية اسمها بيوت وأعمار وهيك أشياء. لا هي جوي كمان. والله؟ ايه جوي. جد؟ ايه، بس ليش رايحين نشوف؟ هيك. شو قصدك؟ حاسة بلوزة الزدرة بس ما عندي دليل. شو يعني ضربتها امبارح واخذتها منها مثلا؟ مثلا. هاي بلوزتي والله. Okay، وصلنا على مشوارنا الاساسي. Okay، so نحن بمحل في marbles وفي قصص، وعنا هون على هالطرف دوشات وهيك. اسمعوا، انا كمان روح قلبي اشوف هيك قصص، بس اسامة عنده يعني عنده هوس بهذا الشيء، كل شيء له علاقة بالبيوت وكل شيء له علاقة بالتصاميم وهالقصص هو روح قلبه. بس رح افرجيكم نوع نص الدوشات اللي هون، رح افرجيكم نوع marble انا كثير بحبه اللي هو هذا. 4. إن شاء الله في بيتنا الجاي رح أعمل مطبخ وحط هيك marble بال island اللي بالنص بجي، بس بحس بطلع هذا كتير حلو، مع هيك ما رح أحرق كتير مشان تشوفوا، بس هذا كتير بحبه، في كذا نوع. بس أسامة ما بده يتعب حاله فراح يدور على الكتالوج، لهالسبب ضيعته، فرح نشوف كل هدول ويعني هيك انه بس ناخذ فكرة. Okay لقيته، بس شكلي انا كمان حبيت الاجواء. شوفوا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعني ببيتنا المستقبلي رح اعمل ديكورات مو طبيعية. فعم اشوف مثل هدول ال tiles للحمام او شيء، في كمان هيك، في كتير انواع، بس في كتير خيارات. انا هاد جوي. العالم كله بيتقدم وبيتطور، نحن بنحب. انا هاد جوي. Okay، تعالوا اعطيكم update عن اللي عم بيصير هلا حاليا، وهالورق وهالرسائل اللي عم اكتبها. شفتوا عن اسامة اني عم اكتب رسالة، فهي الرسالة رح تروح للاشخاص اللي عندها اشتراك شهري بسكن لل eye patches، لانه اذا بتتذكروا حكينا كمان انه في ميزات كتير حلوة اذا بتشتركوا رح تحصلوا عليها، مثل بيوصلكم ايميلات خاصة بتكون مثل tips هيك مني وقصص وحبشتكلات. كمان في شيء رح تقدروا تعملوه اللي هو انه رح تقدروا تطلبوا اي منتج بنطلقه قبل اي حدا تاني. فلهيك لهذا الاطلاق للماسكات، ال subscribers اللي مشتركين وعندهم اشتراك شهري معنا بسكن رح يقدروا يطلبوا المنتج قبل اي حدا تاني ورح يوصلهم قبلهم. فبهذا ال box اللي حتطلبوه رح يكون فيه كرت، وهالكرت قررت اني انا اكتبه بايدي واكتب لكم هيك message خاصة لكم. فهذا الشيء اللي قاعدة عم اعمله. كتبت 1000 وحدة، فأتوقع اني وصلت للأخيرة اللي هي هي، فما بعرف، قاعدة هيك عم ابتسم، عم اطلع فيهم وعم اكتب، صار لي يمكن ساعة قاعدة عم اظبط فيهم. فكتير متحمسة، ان شاء الله تحبوهم، ان شاء الله تحبوا الاطلاق كله، ان شاء الله تحبوا هالرسالة اللي حابعت لكم اياها. وبس بحبكم كتير، وهلا حخلص بعدين ان شاء الله برجع لكم.